انا اسمع السياسيين يقولون ليش نضحي بابنائنا؟ ليش نضحي سياسيين؟ قال ليش نضحي بابنائنا؟ ليش كذا؟ الناس مستعدة للعطاء، عندهم وضوح، عندهم رؤية. استقطع جملة من كلمة السيد رئيس الوزراء ما قال السياسيين يقولون نضحي بابنائنا. عندنا مثل بالجنوب يقول ايش مكرمك اللي ما تخضيش، هي ما تخض لبن وانطي الهاي ودي الهاي، ما فيش ما على يدها. لا تزرع العنجاص يم البوتيته، مثل اللي يربص خوض ينهجم بيته. الشاعر اللي يكتب هيك ما حد يلومه، الشاعر اللي يكتب هيك بوتيته وعنجاص ما حد يلومه. زعلها كلها الناس وارض الحكومة.